السلام عليكم، معكم خير يكون. اليوم جيت باش ندير مراجعة على لو جو God of War. المراجعة جات متأخرة بعض الشيء. سي نورمال على خاطرش انا مانيش ندير بزاف لي جيم بلاي، مانيش ندير المراجعات. مي بون قلت بويسك راني لاعب كاع لي ليسونس تاع God of War، علاه ما نديرش، علاه ما نمدش الرأي الشخصي في هاد لا ليسونس التالية اللي خرجت في بي اس 4، بويسك راني لاعبها وراني ندير عليها دي جيم بلاي في لاباج تاعي. دونك هاد لو جو هذا خرج 2018. دادي نوت طالعين بزاف من لي سيت دو جو فيديو. مي بون انا بانت لي بلي الجو فيه لي ديفو، ميم كو لي كاليتي فيه لي كاليتي بزاف، بصح يبقاو فيه لي ديفو وغادي نمدهم وغادي نقول لكم شنو هما سوا لي بوين بوزيتيف اللي بانوا لي في هاد الجو ولي بوين نيجاتيف. دونك نبداو باللي بوين بوزيتيف. الحاجه اللي نتفقوا عليها كاع سي لو جيم بلاي تاع هاد الجو. لو جيم بلاي الي تري اكسيسيبل. دونك نظن بلي اي واحد ينجم يلعب جود اوف وور، ماشي كيما لي دارك سوز ولا لي بلود بورن ولا دي جو واحد اخرين اللي عندهم بيبليك معين، فئه معينه تلعب هذوك لي جو. جود اوف وور الي اكسيسيبل لتو تيب دو جيمر، كو سو سوا صغار ولا كبار. دونك لو جيم بلاي الي انورم، الي ايبيك. كي تشوفوا لي زاتاك تاع بهذيك لاش تاعه ولا بلي لام، دونك عنده بزاف تاع لي زاتاك الي جويسيف. جو بونس نظن بلي انا ملي بديت نلعب لي جو حتى لدروك جامي شد جيم بلاي كيما هذا. اوكي، ونظن من القدام هذا الجيم بلاي يبقى عندي انا كوم ان ريفيرونس لي جو اللي غادي يخرجوا كيما جود اوف من القدام. غادي كي نشوف ان جو جديد اللي غنشوف جيم بلاي كيما هاك. باغ اكزومبل كنشوف دو ويتشر واحد اخر يخرج دو ويتشر كاس اللي غيكون فيه ان جيم بلاي جويسيف كيما هاكا كيما تاع جود اوف. دونك هذا البوان بوزيتيف الاول. سي الفيزيوال غرافيكمون الي انون. لاباط غرافيك فيه سانتا مونيكا زعما رانا عارفوهم يميتريزو غاية لوتي تاعهم. سيرتو كراتوس. على بالكم بلي كراتوس كي كنت نقدم عنده الكاميرا ونقعد نشوف في وجهه ولي زيكسبرسيون فاسيال تاعه، نظن منا ديسي 4 ولا 5 ما غاديش تشوفوا فيزيوال خير من كراتوس. غادي تشوفوا النيفو تاع لي جو اللي غادي يخرجوا من القدام على 3 سنين ولا 4 سنين سي غادي يكونوا في النيفو تاع كراتوس، في ليماج تاع كراتوس. مانيش نهضر لكم على لي بيرسوناج الاخرين ولا لي زينمي الاخرين، لا، انا نهضر لكم على الموديليزاسيون تاع كراتوس اللي انورم على بالكم والله. جامي شفت حاجه كيما هكا. بون الكاميرا تاني، اوروزمون فهموا باللي الكاميرا فيكس اللي كانوا يديروها في لي غود اوف ولا سي كانت هلكتنا. دونك سقدوا الكاميرا ردوها على 3 دي، قالوا هذيك الكاميرا فيكس. ميم لي زاتاك من كثروا لي زاتاك هما فهموا باللي هذوك السيستم دو كومبا تاع القديم هذاك ما يخرجش. سي باسكو علاه تنجم هذيك تاع دو تريونغل حبه كاري تنجم غير كيما هاك تجيب لافا، تضرب دو تريونغل حبه كاري كيما هكا في كاع لي غود اوف القدم. نهضر لكم دونك هذا راه فيه تنوع، فيه بزاف صوالح جدد. أه دوماج صح، مهم حلوا شويه لو موند. سي ان سيمي اوبن وورد، ما نجموش نقولوا بلي هذا سي ان اوبن وورد، سي باسكو ان اوبن وورد اوبن وورد يجي كيما دو ويتشر ولا كيما اوريزون زيرو داون ولا. دونك هذا كاين دي زوفيرتير خفاف غير تما تولي ديبلاسي اكسبلوري، بصح ماشي حاجه كبيره، ماشي حاجه كبيره غير تما. هادو نظن لي بوين بوزيتيف اللي شفتهم في هاد لو جو. لي بوين نيجاتيف اللي شويه ديسيبسيون، نجم نقول كانت كاينه ان ديسيبسيون في ليستوار. ليستوار سي با، ليستوار ما كانتش حتى لتما. ليستوار جو بونس كو ليستوار ناقصه شويه، على خاطرش علاه ما كاينش لي بيرسوناج بزاف، ما كاينش لي بي ان جي بزاف. دونك هاد الصوالح ياثروا شويه على ليستوار. ومام جو بونس قعدوا نقصوا من ليستوار علاه باش يديروا ان اوتر غودو فور من القدام. شو كانوا مطلعين حسابهم ما بغاوش يمدوا كلش في هذا. البيستير كي نقول لكم البيستير سي كاع لي زينمي كلش لي زينمي ناقصين. لي زينمي ناقصين بزاف. نجم تقول باللي كاين لي ترول، لي ترول هذوك الكبار هذوك لي جيون كاين 8 الا في الجو كاع كومبلي. كاين لي زوغر، لي زوغر ماشي حاجه كبيره، سي تان غوريل ما عندهاش الشعر. ولا كاينين هذوك لي زينمي هذوك اللي صفرين هذوك
ما عندهمش كاع شو حاجه صفراء هكا كي البنادم يخرج لك تكون تلاقي يعاود يروبوبي. دونك لي زينمي لا لا سا مارش با. حنا ما راش موالفين غودو فور فيه دي زينمي كيما هكا. شوف غودو فور 3 شوف لي زينمي تاعه يردك الخبر. اون بليس دو سا لي بوس ناقصين ما كاينش لي بوس كاين كي نجي نبغي نتفكر نلقى غي بالدير نتفكر غي بالدير سينو كاين هذاك الدراغون ولا هذوك لي دو فرير تاع طور دونك ابار سا جو مانيش عاقل بلي كاينين دي بوس واحد اخرين كنت تفكر لي غودو فور الاولى فيهم بزاف لي بوس دونك ان اوتر بوين نيجاتيف سي لي مير انفيزيبل انا نشوفو في لي جو نحكي لكم على روحي جني وجن لي مير انفيزيبل ما نبغيهمش تكون باغي باغ اكزومبل تروح كاش بلاصه وتتبلوكا ما تنجمش تروح لها دي فوا هكا كاين حشيش ولا كاين عفسه تنجمش اناكسيسيبل يديروا لك امير انفيزيبل يبلوكيك ولا في من يبغي يطلع مع حيط ولا ينقص في كاش عفسه هكا ولا يلغ لك تبع واحد لي ديسان يكونوا في الحيط ما تنجمش تطلع في نيمبورت كيل مير على بريت اوف ذا وايلد كيما زلدة التالية ولا صح. ما نهضروش على التشباط نهضروا على التنقاز دي فوا على بالكم بلي تكون في ان بلاتفورم وين تنجم تنقز من شحال من بلاصه سي لو ميم نيفو كي شغل لالتيتود العلو غير هو لا يديروك تنقز من بلاصه بريسيز اللي هما باغيينها دونك هاد الصوالح هادو سي دلونسيان جيم بلاي هادو صوالح قدم نظن باللي لي يديباسوهم جيسبر في لي بروشان غودو فور يديباسو هاد الصوالح ما نبغيش يبلوكوني بهاد الصوالح زعما يفرض عليك تطلع مع ان تلمير ولا تنقز في بلاصه بريسيس دونك نظن هاد الصوالح ما نبغيهمش انا نهضر لكم على روحي ما نبغيش وما نبغيش لي مير انفيزيبل ما نبغيش من نكون نلعب هكا نتبلوكا بان مير ما نجمش نروح بلاصه دونك هذا تاني نظن بلي سي ان بوين نيجاتيف من لي بوين اللي كنت باين نسيتيهم ان اوتر بوين نيجاتيف سي لي سيكونس ايبيك ما كاينينش بزاف انا هكا كي نبغي نتفكر كون نبغي نتفكر دروك كيما راني كاين لاسين تاع الدراغون هذيك ملي تكون دابز معاه ويطلع يحاوز وتقلع على السن تاعه ولا كاينه تاع الجيون دو كلاص مع التاليه دونك ابار سا ما كاينش حاجه كبيره هادو هما اللي متفكرهم دروك بصح كون نهضر لكم على لي زيبيزود الاولى فيهم بزاف تاع لي سيكونس ايبيك اللي يقودوا لك في هكا يقودوا يماركوك في راسك دونك جو سي با سي دوماج سينو انا تبان لي يخلوا لو غرون طرافاي ليبيزود الجايه سينو دوك تفكرت تاني دي بوين بوزيتيف نقصتهم لا ديري دو تاع الجو الي اونتر 50 و 60 اور ما بين 50 و 60 ساعه بوغ ان جو كيما هاك 60 ساعه على بالكم باللي بزاف دونك نجمو هادي ندخلوها في لي بوين بوزيتيف يعطيهم الصحه سانتا مونيكا سينو الحاجه اللي كاين في هذا الجو ما كايناش في لي جو الاخرين سي لي كات انكس لي كات انكس نجم تقول باللي خدموا عليهم غايه سي با لا اساسن كريد ولا لي جو هذوك تاع لي جو كاع لي جو بريسك تلقى لي كات انكس تلقاهم مشكل تلم الريش ولا جو سي با تلم البيض ولا تروح تدبر مع في بلاصه ولا نو نظن انايا كي راني نهضر لكم على غودو فور هذا ليستوار جلوبالمون سي داخلين فيها لي كات انكس كون تشوف هذوك لي دراغون يتسلكهم جو بونس كاين 3 دراغون هكا تسلكهم ودير لي كات انكس تاعهم على بالكم باللي تتمتع والله لا تتمتع وطوال ماشي قال حاجه كثيره كاين لي فالكيري لي فالكيري صعاب بزاف وزعما كاين تخدم عليهم تخدم عندك خدمه كبيره باش تجيبهم دونك الان جيم مجهد فيه كنت تروح تشوف انشارتد ولا تشوف اوريزون زيرو داون ما فيهمش دي كاتانكس كيما غودو فور هذوك لي جو تكملهم تبد تردهم في القفصه تاعهم وتحطهم في البيبليوتيك تاعك ولا في القجر بار كونتر لا غودو فور كي تكمل لي سوا برينسيبال عندك ما تلعب من موراه سينو راني قارع في الابيزود الجاي زعما بشغف والله غير باش نعاود نقدر الجيم بلاي تاع غودو فور هذا وباش ثاني نشوف ليستوار ثاني كي غادي يديروا مع ليستوار سينو مع لافان ان بتي سبويلر اللي باش لعب لو جو ما يسمعش دونك هذيك العرس تاع لوكي اللي دارها تاع ولده هذيك نجمو نديرو بها بزاف عفاسي من القدام زعما كي يكون يعرفوا كي يخدموا
ينجموا يديروا بها ايبيزود فري مجهد. سينو انا مانيش عارف سي با لوكي سي تاع افنجرز. هذاك لوكي داينه شغل نورمالمون شرير ميشون. بصح مانيش عارف لا كاينه علاقه ما بين هذا لوكي ولوكي هذاك تاع افنجرز. دونك جيسبيغ يديروا هذا لوكي يخدموها يكبر شويه نورمالمون ليبيزود الجاي. سي ابري زعما شغل ما بين هاد ليبيزود وليبيزود الجاي سي 5 سيزون زعما تفوت 5 سنين تفوت. دونك هذا لوكي لا تكون عنده دروك 12 في ليبيزود الجاي غادي تكون عنده 17 ولا 18 عنده 13 تكون عنده 18. دونك يكون كبير. جيسبيغ يعرفوا كي يخدموا باش يخدموا لنا حاجه ايبيك. سينو جماعه لا يعجبكم هذا النوع من المراجعات اللي نديرهم على لي جو، قولوا لي في لي كومونتير. عطوني الراي تاعكم تاني في هذا لو جو كيبان لكم لي بوين بوزيتيف لي بوين نيجاتيف. قولوا لي رايكم كيبان لكم لاناليز تاعي اسكو راني نيشان مانيش نيشان في شي صوالح. سينو نتلاقوا في حلقه واحده اخرى ان شاء الله. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.